شنو نقص فيتامين؟ ها يابا يابا يابا. بب. تشرب حليب شنو؟ بعدك ما مفطوم؟ وين رايح؟ وين رايح؟ وين رايح؟ راكب عجلة؟ يا معود، رجال ايش كبرك، ايش قدك، تشرب حليب صدق كذب؟ ما قيد عالة، بعدنا ما مفطومين. هذا شنو العالة كلها شرب حليب اليوم؟ انت شنو ما مفطومين احنا؟ لا. ها؟ لا. عمي ترى ما يصير هيك، الحليب ما طيب، صدق تحجون؟ خبا. ما راح اطلع من العائلة، شو يا طالع لازم باكيت حليب بيده.